السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في شهوات تقوى. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في تمام الصحة والعافية. اليوم كي كتشوفوا معايا غادي نحضر معكم بعجين واحد. غنحضروا الحلو والمالح كي كتشوفوا معايا، واحد لاشناك بواحد الحشوة كتجي اكثر من رائعة وجد جد بسيطة. وغادي نحضر معكم واحد الشهدة، يعني كي كتشوفوا معايا كي شفتوا كتجي مقطنة مهوية. غادي نعمروها بالشوكولا، يعني بالسرعه كيوجدوا بسرعه. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وخليكم معايا نتعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. غادي نبداو على بركه الله. بطبيعه الحال غادي نوجدوا العجين ديالنا اللي غادي نحتاجو فيه. عندي اولا غادي نديرو المرحله الاولى. غادي نوضع هنايا واحد الكاس ديال الماء دافي، وغادي نضيف له كاس ديال الحليب كذلك دافي. غادي نضيف واحد 2 معالق كبار ديال السكر، وغادي نضيف واحد الملعقه كبيره وربع ديال الخميره ديال الخبز حبيبات. الا كان الجو يعني سخون بزاف صافي نكتفيو بملعقه كبيره ديال الخميره الخبز. هنايا حنا الجو شويه بدا كيبرد، درت ملعقه كبيره وربع ديال الخميره ديال الخبز حبيبات كي كتشوفوا. وهنايا ضفت 2 كؤوس ديال العنبه. بطبيعه الحال ديما كنعبر لكم بالكاس ديال العنبه باش يسهل عليكم. درت كي قلت لكم 2 الكؤوس العنبه ديال الدقيق، وخلطت كلشي بالطراب اليدوي. غادي نغطي العجين ديالي بلاستيك الغذائي وغادي نخليه واحد 15 حتى ل 20 دقيقه. عاد غادي ندوز باش نكملو، يعني بهاد الطريقه هذه ما كنحتاجوش نعركو العجين ديالنا. هنايا من بعد ما تفاعلت لي ديك الخميره ضفت هنايا نصف كاس ديال زيت النباتيه. غادي نضيف واحد ملعقه صغيره عفوا ديال الملح، اولا نصف ملعقه ديال الملح، يعني على حسب الذوق ديالكم. هنايا انا استعملت العجانه، ممكن تعجنوها غير بيديكم، يعني غير باش كنربح الوقت فقط. اللي عندها العجانه تستعملها، واللي ما عندهاش يعني غير بيديها، راه ما كتحتاج لا عريك لا والو. ضفت هنايا كي شفتوا معايا الكاس الاول ديال الدقيق، ضفت الكاس الثاني كذلك ديال الدقيق، وهنايا الكاس الثالث ديال الدقيق. غنقول لكم بالضبط عفوا شحال هزات لي ديال الدقيق. هزات لي 4 ديال الكؤوس. كي شفتوا معايا هذا الكاس الرابع ضفته بالتدريج، يعني 4 ديال الكؤوس ديال العنبه ديال الدقيق بالضبط اللي هزات لي، يعني مع ديك 2 كؤوس الاولى هما 6 ديال الكؤوس بالمجموع ديال الدقيق. كي شفتوا معايا هذا هو العجين، كي شفتوا راه كيجي خفيف. هنايا يعني دهنته، وضعته في اناء ودهنته بشويه الزيت، وغادي نغطيه كذلك بالبلاستيك الغذائي ونخليه حتى كيخمر مزيان ويتضاعف الحجم ديالو. عاد باش غادي ندوز نشكلو. هنا كي شفتوا معايا خليته حتى خمر مزيان وتضاعف الحجم ديالو. غادي نخرج منه ديك الهواء. كي شفتوا معايا راه خمر مزيان، شفتوا معايا كي فيه الفقاعات. غادي نقسم العجين ديالي كي قلنا يعني على 2. غادي نشكلو كي قلت لكم به الحلو والمالح. شفتوا معايا راه العجين كيجي كيلصق باللي في اليد. غادي نقسمو على 2 كي شفتوا معايا. نصف غادي ندير به الشناك اللي قلت لكم، والنصف غادي نديرو به الشهده. هنايا كناخد يعني العجين ديالي، شفتوا معايا طريقه سهله. غادي ندير الشهده، كناخد طريف ديال العجين كنشكلو على شكل يعني كره، كنوضع ديك المربع ديال الشوكولا في الوسط، وكنشكلهم هكا كويرات. يعني بنفس الطريقه غنبقى حتى نكمل ديك العجين اللي عندي. يعني طريقه سهله سهله جدا. شفتوا معايا كناخد شويه ديال العجين كنبسطو بيدي، وكنوضع قطعه ديال الشوكولا وكنشكلهم الكريات. كلشي كيعرف يعمل هاد الطريقه صافي حتى نكمل كي قلت لكم الكميه اللي عندي. وكناخد يعني واحد المول اولا يعني فين غادي نديرو ديك الشهده كي بغيتوها تجي، واش مربعه ولا دائريه. صافي دهنته بالزبده. كي شفتوا معايا انا وضعت ديك الاطار الدائري في وسط هكا واحد المقيله، ووضعت ديك العجين ديالي ديك الكريات كنغطيهم بالبلاستيك الغذائي وكنخليهم حتى كيخمروا على ما نوجد انا يعني هاد الشناك هذا. هنا بالنسبه للحشوه ديال الشناك خديت هنايا 2 بطاطات اللي قطعتهم مربعات وسلقتهم في الماء والملحه، وضعتهم هنايا. ضفت لهم شويه ديال الملحه وشويه ديال الفلفل الاحمر، وضفت لهم 2 قطع ديال الجبن مثلث اولا مربع اللي عندكم. ضفت 2 معالق كبار ديال الصلصه ديال البيتزا، وضفت هنايا واحد المعلقه حتى ل2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. وغادي نمعس هادشي كله مزيان كي شفتوا معايا. وهذه غادي تكون هي الحشوه
ديالنا ديال هاد لي شنيك هادي، صدقوني كتجي روعه باش نبدلو على المعتاد اللي كنديرو، يعني كيجيونا بحال لي بيتزا. هنايا سرحت العجين ديالي كي شفتو، يعني مستطيل كي كتعرفوا، يعني باش نديرو الشنيك. هنايا ديك الحشوه ديالي ديال البطاطا سرحتها على هاد، يعني العجين ديالي. غادي نضيف هنايا واحد القطع ديال الطون، يعني اختياري، درت كيجي زوين، ودرت هنايا فروماج محكوك. وغادي نرولي هاد الشنيك ديالي بطبيعه الحال، يعني كلشي كيعرف هاد المرحله هادي. وغادي ناخد الخيط، يعني كنقادو هكا بيديا، وغادي ناخد الخيط وغادي نبدا نقطع كي كتعرفوا هكا، يعني دوائر. وسمحوا لي بزاف على التصوير، ما عرفتش علاش كان كيتقطع لي. صافي غادي نستمر هكا، يعني بالخيط كيشتو معايا كيتقطعوا كيجيو زوينين ومقادين. وغادي نوضعهم في واحد الاناء اللي كيدخل الفرن بطبيعه الحال حتى نكمل الكميه. من بعد كندهن الوجه ديالهم بالاصفر ديال البيض مع الخل. صافي وغادي نوضعهم في الفران بطبيعه الحال حتى كيطيبوا. هنايا تقطع لي التصوير، سمحوا لي بزاف، يعني دهنت معكم هاد الشناك ورشيته باللوز، لوز ايفيلي عفوا، ولكن مشى لي المقطع ديال التصوير. يعني صافي من بعد ما دهنته كذلك يعني بالبيض، ورشيت عليه شويه ديال اللوز ايفيلي. كندخلهم الفرن حتى كنشوفهم، يعني حتى كيتحمروا وكيطيبوا لي. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. كي كتشوفوا معايا هذا هو الشنيك ديالنا بالحشوه ديال البطاطا، وهذا هو الشهده ديالنا. شفتوا معايا هادو لي شنيك، شفتوا معايا كي كيجي الشكل ديالهم. ديك الحشوه كتجي لذيذه بزاف بزاف، صدقوني يعني كتجي روعه، والعجين كيجي هشيش وخفيف. وهذه هي الشهده، شوفوا معايا كي دايره مقطنه ومهويه وبلا مجهود. كي شفتوا معايا كتوجد بسرعه. كنتمنى يعني ان هذا العجين يعني تجربوه ويعجبكم. شفتوا معايا ومع ديك الشوكولا كتجي زوينه بزاف. انا هنايا رشيتها غير بشويه ديال سكر كلاصي. شفتوا معايا العجين كي كيجي. وطريقه هانتوما شفتوا يعني سهله نوجدوهم الكوتي، يعني بسرعه، يعني وبعجين واحد غادي نخرجوا يعني جوج اشكال غادي ننوعوا. ولا عجبكم لا فيديو ما تنساونيش من لايك ديالكم، وإلا كنتوا اول مره كتزوروا القناه كنتمنى انكم تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد فضلا وليس امرا. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.